يلا بينا بقى نشوف اللون الجامد ده هيبقى عامل ازاي. بصوا شغل فاخر من الاخر، مش هتلاقي الشغل ده عند حد على الابلكيشن اللي عبد الله كله بيحبه. راح قلب بقى نجرب اللون ده نشوف هيبقى ايه في الاخر. واحدة بس يعمل عشان بيبقى سخن سخن مولع. عايز تنساعد ليه؟ انا قلت لك ايه؟ يا خرابي انت فاشل ايه؟ المرة التانية يا جدعان بندبكم بالحب، بتحدى اي حد على الابلكيشن انه يعمل الوان العيش الكريب بالالوان الجميلة.